لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى وجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العباد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له ذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم وأنت للضال يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك
فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اقرأ باسم ربك الذي خلق والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر. الله أكبر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه
وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده
كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله
أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
حميدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله. كله وإليك يرجع الأمر كله وإليك نبنا وإليك المصير. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم انس وحشتي في قبري. اللهم انس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي هدى ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت
وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار يا أرحم الراحمين يا كريم الأكرمين یا احسان المحسنین یا راحم المساکین، اے بار الہ ہم تمام کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ان کے اجالے میں رات کی تاریکی میں جان کر بھول کر جو بھی چھوٹے بڑے گناہ کیے ہیں، اے بار الہ تمام گناہوں سے دل سے توبہ کرتے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما۔ اے اللہ آئندہ زندگی نیک اعمال کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ ہم سب کو رزق حلال عطا فرما۔ اے اللہ رزق حلال نصیب فرما۔ اے اللہ حلال رزق میں برکت عطا فرما، حرام رزق سے ہماری حفاظت فرما۔ اے بار الہ حرام رزق سے ہمیں نفرت پیدا فرما۔ اے اللہ یہ شروع رمضان سے آج 21ویں تراویح میں مکمل قرآن شریف ہم نے سنایا، اور یہ حضرات سننے اور سنانے کو قبول فرما۔ ان کی کمی بیشی کو معاف فرما، ان کی لغزش کو معاف فرما، جو چھوٹ گئے یا زیادہ پڑھے گئے ان تمام کو معاف فرما۔ زبر زیر کی غلطی ہوئی اسے بھی معاف فرما۔ اے اللہ معنی کی اگر غلطی ہوئی بھول کر ہوئی، اے اللہ اسے بھی معاف فرما۔ اے بار الہ ان تمام کا ثواب سب سے پہلے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں، شرف قبولیت عطا فرما۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے توفیق تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، شہداء کرام، تابعین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین، بزرگان دین، اولیاء کرام، پیر، خطب، ابدال، تمام امت مسلمہ مرحومین کو اس کا ثواب عطا فرما۔ اے اللہ خصوصی طور پر اس کا ثواب ہمارے دادا اور دادی محترمہ مرحومہ، ہماری بڑی امی دونوں مرحومہ، اسی طریقے سے ہمارے رشتہ دار میں نانا نانی اور جو بھی ہمارے رشتہ دار گزرے ہیں، اسی طرح یہاں پر جتنے بھی سامعین ہیں، ان تمام کے جتنے بھی رشتہ دار گزرے ہیں، اے اللہ اس پورے قرآن کا ثواب اس تمام مرحومین کو عطا فرما۔ اے اللہ اسی طریقے سے جناب مسعود صاحب کی اہلیہ مرحومہ نانی مرحومہ کو بھی اس کا ثواب عطا فرما۔ اے اللہ تمام کی مغفرت کاملہ فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، قبر کو منور فرما۔ اے اللہ ان کی قبر کو جنت میں، اے اللہ قبر کو جنت کا گھر بنا، اے اللہ جنت کا لباس انہیں نصیب فرما، اے اللہ جنت کی ہوائیں اور خوشبوئیں نصیب فرما۔ اے بار الہ ہم سب کے لیے بھی مغفرت کے فیصلے فرما، اے اللہ ہم سب کے لیے بھی مغفرت کے فیصلے فرما۔ اے بار الہ یقیناً تو سب کی حالتوں کو جانتا ہے، ہم گنہگار ہیں، قصوروار ہیں، اے اللہ مجرم ہیں، خاطی ہیں، لیکن آپ کی رحمت کے امیدوار ہیں۔ یہ تیسرا عشرہ ہے، ہم جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، اے اللہ جہنم سے ہمیں خلاصی نصیب فرما۔ اے اللہ جہنم سے ہمیں خلاصی نصیب فرما، ہمارے رشتہ دار عزیز اقارب کو جہنم سے خلاصی نصیب فرما، ہمارے والدین مکرم
حرمین کو جہنم سے خلاصی نصیب فرما۔ اے اللہ یہ مبارک مہینہ اے اللہ اپنے 20 روزے رکھ لیے، اس طرح رکھنا تھا نہیں رکھ سکے، اسی طرح بھی سنانی تھی نہیں سنا سکے، جیسا قرآن پڑھنا تھا نہیں پڑھ سکے، اپنی وسعت کے وقت قرآن کو پڑھا ہے۔ اے اللہ نماز کو پڑھا ہے، اس ٹوٹے ٹوٹے اعمال کو ہی قبول فرما لے، اے بارے اللہ قبول فرما لے۔ آپ کے گھر میں ہاتھ پھیلا کر مانگ رہے ہیں، اے اللہ ایسا آرزو کر کر کسی دنیا والے کے سامنے بھی مانگتا ہے، وہ بھی عطا کر دیتا ہے۔ اے اللہ آپ تو سب سے بڑے داتا ہے، اے اللہ ہماری اس میں کوئی غرض نہیں ہے، اے اللہ صرف آپ کی رضا مانگ رہے ہیں، اے اللہ ہم صرف آپ کی رضا مانگ رہے ہیں، اپنی رضا نصیب فرما۔ اے اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنا آسان فرما، اے اللہ کی شریعت پر چلنا آسان فرما، اے اللہ کی شریعت پر چلنا آسان فرما۔ اے بارے اللہ رمضان میں تو آپ سنتے ہیں، ایک مولا کریم ہم نے مکمل قرآن تراویح میں پڑھ کر 21 رمضان کی رات میں ہاتھ اٹھا کر آپ سے مانگ رہے ہیں، اے اللہ تو اپنی رضا ہمیں نصیب فرما، اے اللہ ہمیں نیک بندوں میں شامل فرما، نیک بندوں میں شامل فرما، ہم سب کے گھروں میں خیر اور برکت عطا فرما، ہماری آج اولادوں کو نیک صالح بنا، اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک صالح بنا، اے اللہ ہمیں اپنی اولادوں کو حلال کمائی کھلانے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ اپنی اولادوں کو حلال کمائی کھلانے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہماری حلال کمائی میں برکت نصیب فرما، اے اللہ ہمیں قرآن کثرت سے تلاوت کی توفیق عطا فرما، اے اللہ کثرت سے قرآن پاک پڑھنے کی توفیق نصیب فرما، اے بارے اللہ اے اللہ تو نے تو ہمیں سب کچھ عطا کیا، آج وقت صرف نماز فرض کی ہے، اس نماز کے اہتمام کی توفیق نصیب فرما، اس کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے بارے اللہ یقیناً آپ سب کی حالتوں کو جانتے ہیں، تمام بیماروں کو شفا نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کے اہل خانہ میں جو بھی بیمار ہیں، جنہوں نے دعا کی گزارش کی، جو درخواست آئے یا ہمارے رشتہ داروں میں جو بھی بیمار ہے، سب کو شفائے کاملہ نصیب فرما، شفائے عاجلہ نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کی زندگیوں میں عافیت اور برکت عطا فرما، اے بارے اللہ بیت المقدس کی حفاظت فرما، بیت المقدس کی حفاظت فرما، قبلہ اول کی حفاظت فرما، مسجد اقصی کی حفاظت فرما، وہاں کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، بیت اللہ اور بیت الحرام کی حفاظت فرما، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی حفاظت فرما، ہمارے سارے مساجدوں کی حفاظت فرما، سارے مدارسوں کی حفاظت فرما، بڑے مکاتبوں کی حفاظت فرما، خانقاہوں کی حفاظت فرما، تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ خصوصاً ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ کے ایمان کی حفاظت فرما، ہماری ماں اور بہنوں کے ایمان کی حفاظت فرما، ہماری ماں اور بہنوں کے ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے نوجوانوں کے ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے بزرگوں کی ایمان کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم سب کو خاتمہ ایمان پر عطا فرما، خاتمہ ایمان پر عطا فرما، مرتے دم زبان پر کلمہ نصیب فرما، اے اللہ ہندوستان میں جگہ جگہ مسلمانوں کے مکانات کو ڈھائے جا رہے ہیں، اے بارے اللہ ان پر رحم و کرم کا معاملہ فرما، کتنے مسلمانوں پر ظلم ہو رہے ہیں، اے اللہ ان پر رحم و کرم کا معاملہ فرما، اے اللہ ہمارے علماء اور بزرگان دین کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے مشائخ نظام کی حفاظت فرما، اے اللہ مبلغین کی حفاظت فرما، دانشوروں کی حفاظت فرما، اے اللہ مسلمان لیڈروں کی حفاظت فرما، اے اللہ
ہمارے مسلمان لیڈروں کو ایک اور ایک بننے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جس طرح وہ دنیا کی فکر کرتے ہیں انہیں آخرت کی فکر کی بھی توفیق نصیب فرما۔ اے بار الہ ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا، اے اللہ تو سب کچھ دیکھتا ہے، ہماری اولادوں کو نیک صالح بنا، ہماری اولادوں کو نیک صالح بنا، ہمارے گھروں میں پردے کو عام اور جاری اور ساری فرما۔ اے بار الہ جنہوں نے بھی دعاؤں کی گزارش کی ہے ان کے جائز مقاصد کو تمناؤں کو پورے فرما، ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گئے اپنے شان کے مطابق عطا فرما۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں خیر کی مانگی ہے ہم بھی مانگتے ہیں، اس میں ہمارا حصہ عطا فرما، ہمیں بھی وہ دعا نصیب فرما جن شرور سے پناہ چاہیے ہے ہم بھی پناہ چاہتے ہیں، ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر، مرتے دم زبان پر کلمہ نصیب فرما، ہمارے والدین مکرمین کو خوش و خرم فرما، ان کو صحت اور عافیت اور تقوی عطا فرما، ان کی عمروں کو دراز فرما، ان کے سائے کو ہم پر تاخیر قائم اور دائم فرما، جن کے والدین گزر چکے ہیں جنت میں گھر نصیب فرما، جنت میں گھر نصیب فرما۔ اے اللہ ان کے درجات کو بلند فرما، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو حضور پاک سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل اپنے شان کریمی کی برکت سے قبول فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وآل بیتہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا